السلام عليكم متابعين قناتنا، قناة أرض السعادة لطيور الزينة. اليوم مقطع جديد، فتح أعشاش الطيور. نبدأ ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. وأول طير ويانا لاتينو عيون صفراء. بسم الله ما شاء الله، شوية شوية حتى لا أخاف يطيحن بيض أو فد شي. بسم الله الرحمن الرحيم. جواهن فرخ واحد وجاي بعد بيضات اثنين جوا. خلي نشوفهن بالله مضبوط. نجي نعدلهن لأن خاف يتأخر التفغيس، فلازم شنو نخليهن فترة ننتظر. نشوف العش الثاني، هذا ما بيه أي شي. نشوف الثالث، بسم الله ما شاء الله، ثلاث مخاليف أو ثلاث أفراخ بيضات، اثنين بعد ما فقسات. بسم الله ما شاء الله، رمادي رمادي جناح، جوا بيضات اثنين. بسم الله ما شاء الله، شوف الطير نشط وحلو. شوف وهنا هاي الطيور مالتنا. اللهم صل على محمد. ربي يبارك، ربي يبارك بحلالكم ان شاء الله، ويا رب التوفيق للجميع. ونشوفكم بمقطع جديد ان شاء الله، ولا تنسونا بالاشتراك ودعم القناة حتى ننتشر مزيد.